أهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. أنا اسمي بيتر. تمام، هبدأ معاكم سلسلة تعلم أساسيات الويب. تمام، قبل ما نبدأ نتعلم في السلسلة ديت لازم نفهم الأول إيه هو الويب. تمام، وإيه الفرق ما بين ال HTML وال CSS والجافا سكريبت والثلاث حاجات اللي هم منتشرين أي حد بيسمع عنهم لما بيدخل المجال بتاع الويب. تمام، ببساطة الويب هو مجموعة من الصفحات اللي إحنا بندخل عليها ونتصفح على الإنترنت. تمام، طب أي صفحة لازم تكون، عشان أعملها لازم تكون مكونة من تلات حاجات أساسية، هي ال HTML وال CSS والجافا سكريبت. تمام، ال HTML ديت اللي هي بيكون هيكل الصفحة بتاعتي، ال CSS الشكل والتنسيق بتاع الموقع بتاعي من حيث الألوان والشكل والحركة، من حيث الترانزيشن والكلام ده. تمام، طب الجافا سكريبت دي اللي هي التفاعل بتاعي في الموقع. تمام، طب انا بقول كلام معرب دلوقتي، طب انا محتاج افهم ايه التلاتة برضو ما فهمتش لغاية دلوقتي. هديك مثال بسيط، مثال اللي هو عن البيت. تمام، انت دلوقتي ما بتحتاج تبني بيت، اول حاجة بتبني طوب والحيطة والكلام دوت والاساس بتاع الشقة بتاعتك او البيت. تمام، بعد كده بتروح ايه، تروح مثلا بتاع الدهان والالوان والاساس، تقول له انا عايز اللون كذا عشان هعمل الحيطة باللون كذا والكلام دوت. ده كله دوت مختص عنها CSS اللي هو متخصص بالالوان والديزاين والشكل دوت. بعد كده بروح مثلا الكهربائي. تمام، وقال لي أنا عايز أعمل الكهرباء بتاعة البيت. تمام، عشان تشتغل عندي في البيت. طب الكهرباء دي حاجة بتتحرك، حاجة بتتفاعل معايا. تمام، المفاتيح مثلا بتاعة البيت برضه أنا ديت، كل حاجة تشتغل في البيت بتفاعل، دي هي جافا سكريبت. تمام، في مثال تاني، مثال العربية. تمام، انت دلوقتي لو مصنع عربيات، انت تحتاج تعمل العربية في الأول، بتشوف الهيكل بتاع العربية هيكون شكله ازاي الأول، بعد كده ديزاين العربية هيكون لونه ايه، الشكل من جوه العربية هيكون لونه ايه، الشكل من بره هيكون لونه ايه. بعد كده بتعمل ازاي العربية تتحرك، ازاي الحاجات اللي جوه العربية بتشتغل، زي الميوزك اللي جوه انت بتشغلها ازاي، انت بتدور العربية بتشغلها ازاي، كل ديت بتكون جافا سكريبت. ومن حيث الديزاين والكلام ده كان بيبقى CSS، والهيكل بتاع العربية ده اللي هو ال HTML. دول مثالين توضيحين عن الفرق ما بين التلاتة من حيث مثال توضيحي. طب أنا دلوقتي عايز أشوف كناتج من كود أنا فيما بعد خلال السلسلة ديت هيكون عبارة عن إيه الفرق ما بين التلاتة. أنا كنت كاتب كود هوريهم دلوقتي على البرنامج. تمام، أنا هشغله ازاي انا اشغل الكود والكلام ده هيكون في الفيديو الجاي ان شاء الله. ايه هي الاكستنشن اللي احنا محتاجينها، ايه هو البرنامج اللي احنا هنكتب عليه الكود. بس انا حاليا دي مقدمة عن الفرق ما بين التلاتة. فانا هعمل هنا جو لايف. ده مثال توضيحي. تمام، هو هنا كاتب كلمة hello world. تمام، كلمة مديها لون أزرق، فكده ده CSS. طب الكلمة نفسها كانت مكتوبة ازاي؟ كانت مكتوبة على HTML. طب أنا هنا بيقول لك كليك مي، لما أدوس عليه قال لي ويلكم. تمام، طب الكلام ده معمول بإيه؟ الكلام ده معمول بجافا سكريبت، إن ده تفاعل في الموقع، بدوس على حاجة تظهر لي حاجة. كل ده مادام في أي حاجة مختصة بالتفاعل دي اللي هي الجافا سكريبت. بس ودي كانت الفرق ما بين التلات الحاجات الأساسية في عالم الويب. فالمفيد بتاعنا إن إحنا نعرف إن ال HTML دوت ده الهيكل بتاع الموقع وده الأساس بتاع الموقع. تمام، بعد كده أنا لو حابب أغير الشكل، الديزاين بتاع الموقع بستخدم ال CSS. حابب أخلي فيه تفاعل للموقع بتاعي، أدوس على حاجة، أسجل حاجة، الكلام ده هيكون جافا سكريبت. كده خلصنا الفيديو دوت، وفي الفيديو الجاي هنبدأ رحلتنا ازاي احنا ندرس ال HTML وهيكل الصفحة بتاع ال HTML والأساس بتاعه. وسلام.